شوف. هاوليك البترول، هاوليك دراهم البلاد وراهم يروحوا. شو les milliards راهم يتبارداو لهنا. ها هذا ما قدروش يخدموه ولا وشنو؟